وحرب البسوس فتحها علي الله يرحمه زهير رمضان. حرب البسوس يا عمي، انا ما داخل نافس حدا. انا اذا دخلت اولا بناء على رغبتهم، اثنين لاخدم، وانا بخدم ما عم استنى النقابة. رفع فيني تقرير للامن السياسي. اف، تقرير شو بيقول؟ شو سحر فوزي شو تهمتها؟ تهمتها انه عم تتعامل مع ناس بالمعارضه، عم تلتقي بناس بالمعارضه برا، عم تلتقي مع فنانين معارضين. يبدو اللي وصلته التقارير كثير تحرى، والتقارير بيعملوا دراسة على الشخص بعدين بيرفعوها ليجيبوا اجل الواحد. شو عملوا معك؟ ما ارتفعت اهمل. كيف تاكدت انه هو وقتها؟ وصلني تسجيل صوتي منه بصوته. مو منه، من حدا مرق لي اياه ودغري مسحه. لا وانا لا اذا بقول لك دريت بعد ما مات. بعد ما مات. اليوم شو هيك مشاعرك تجاه، طبعا الله يرحمه، شو بتقولي لما تذكريه؟ الله يرحمه، يعني ما بتجوز عليه الا الرحمة، الله يرحمه، بس بيقهر كثير.